تمام شباب. يا بدر خليهم لغاية فوق. ايش بكرة بعده يلا. ما تحركش دلوقتي لما نصورهم. ها كاردشلير كاردشلير فيديو فار فيديو يبتك مين مبين. اوكي اوكي ايش شغل يلا اطلع اطلع بيهم اطلع بيهم تمام ورانا ورانا مالكش معانا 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 عباد الهدى يلا عباد يلا شغال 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 يلا حد وجمال تاني ايه لا لا متين بيه متين بيه متين بيه نرد ايه بقى ستيو يلا خلوه يستنى خليه يستنى يا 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 ها ثواني.